السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي الكريم؟ أنا بخير الحمد لله، وأنت؟ ما شاء الله أنا طيب. أريد أن أسألك سؤالا وأطرح عليك سؤالا يا أخي. يقول القائلون إن الإسلام قد ظلم المرأة ويفضل الرجال على النساء، ويعرزون هذه الآية في الدليل: الرجال قوامون على النساء. ماذا تجيب يا أخي؟ ما شاء الله، أحسنت السؤال يا أخي. أولا، على المخالفين والمعاندين أن يفهموا معنى هذه الآية، بعد ذلك إن شاء الله تزول وترفع اعتراضاتهم الباطلة عن هذه الآية التي بينها المولى عز وجل لهذه القوامة سببين اثنين: أولهما وهبي، وثانيهما كسبي. أما الأول فهو ما أشار إليه قوله تعالى: بما فضل الله بعضهم على بعض، أي بتفضيل الله الرجال على النساء، وجعل منهم الأنبياء والخلفاء والسلاطين والحكام والغزاة. ومما لا شك فيه أن تجد الرجال بالكثرة والمقادير الوافرة في مجال الإمارات والسياسات والمحاكم وقطاع الجيش والخدمات المدنية وغير ذلك من المجالات الكثيرة. نعم يا أخي. مع ذلك أن الدنيا تدعي وتصدع بإعطاء حقوق المرأة. العجب للدنيا العجب. وأما السبب الثاني في جعل القوامة للرجال على النساء هو ما أنفقه عليها وما دفعوا إليها من مهر وما تكلفه من نفقة. والمراد من هذه الآية تفضيل جنس الرجال على جنس النساء، وليس المراد منها تفضيل جميع أفراد الرجال على جميع أفراد النساء. أرجو أن تفهم كلام. ما شاء الله طيب. والسؤال أريد أيضا أن أطرح عليك السؤال: ما ملامح حرية المرأة في الإسلام؟ من ظلم المرأة، الإسلام أو الغرب؟ أحسنت السؤال يا أخي. مما لا شك فيه أن المرأة قبل الإسلام، يعني في الجاهلية، لم تكن ذلك الإنسان الذي يحيا شريكا في هذا العالم، شريكا في الحلم، شريكا في الحب، شريكا في الأسرة. فلو نظرنا إلى مرأة ذلك العهد لوجدنا أن اليهودية تعتبر المرأة حقيرة وشقية، لأنها أخرجت آدم من الجنة. وهذه هي الفكرة وهذه هي النظرية أيضا عند المسيحية، ونظرت إلى المرأة بعين الاحتقار والازدراء. وأما البرهمية فنظرت إلى المرأة أنها مخلوق دنس لا يستحق أن ينالها شيئا من الحقوق. وهكذا كانت الديانات الأخرى في جميع العالم تعاملها معاملة سيئة قبيحة، ولكن الإسلام رفع شأنها ومكانتها ومنحها حريتها الكاملة في المجتمع الإنساني، بل يؤكد أشد تأكيد كما قال الله تبارك وتعالى: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بلا تفريق ولا تمييز. وقال تعالى في موضع آخر: فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عامل منكم من ذكر أو أنثى. وأسارة الكلام يا أخي، قد جاء الإسلام ومنح حريتها الكاملة، ولكن الغرب قد ظلمتها ظلما عظيما واضطهدتها أشد اضطهاد، ورأى منح الحرية إياها وعاملها معاملة قبيحة كريهة في كل زمان وفي كل مكان. يا أخي ما شاء الله، أريد أن أسألك سؤالا يا أخي: هل يمنع الإسلام النساء عن التعلم والدراسة كما يزعم الناس؟ يا أخي لا صلة لما يزعمه الناس بالحقيقة. الحقيقة إن الإسلام يبعث ويحث المسلمين والمسلمات على التعلم والتعليم، كما قال الله تبارك وتعالى في الوحي الأول: اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم دال على ذلك: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة، لا فرق بين الرجل والمرأة. نعم يا أخي. وأما التاريخ إذا تصفحنا أوراقه فنجد الشاعرات الباهرات والفاضلات الدكتورات اللائي قد لعبن دورا هاما في مجال العلم والتعليم والثقافة. وإذا تقدمنا خطوة وطالعنا تاريخ الهند فنجد السيدة سلطانة رضية وزيب النساء بنت أورنغزيب رحمه الله، كلهن عالمات وفاضلات قد يلعبن دورا هاما في مجال العلم والتعليم، وقدمنا تضحيات جبارة في مجالات مختلفة. ما شاء الله طيب، ما شاء الله.
السؤال الأخير يقول الله تعالى في القرآن: للذكر مثل حظ الأنثيين، يعني للمرأة حظ فقط، نعم، وللرجل حظان. ما هذه المساواة؟ نعم يا أخي، الحقيقة قبل الإسلام لا مكانة لها ولا عزة لها ولا شرف في المجتمع الإنساني، بل كانت تظلم وتستهد وينظر إليها بعين الاحتقار، لا ترث أي شيء من أبويه. ولكن الإسلام عاملها معاملة كريمة وأنسفها بما لا تجد له مثيلا في القديم ولا الحديث، حيث حدد لها نصيبا في الميراث، كما قال الله تبارك وتعالى: للذكر مثل حظ الأنثيين. أكتفي بهذه الكلمات يا أخي، لأن الأصدقاء الآخرون منتظرون. السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي الكريم؟ نعم الحمد لله، أنا بخير وعافية ومنة والسلام، وأحمد الله على ذلك بكل الحمد والكمال. وكيف أنت يا صاحب النظام؟ الحمد لله، أنا أيضا بخير وعافية. يا أخي، كنت ألتمس فرصة للقائك منذ أيام طوال بفارغ الصبر والسلوان، وذلك لأنني سجلت في ذهني بعض التساؤلات والأكاذيب التي أثارها المستشرقون ضد الإسلام والمسلمين، فأتوقع من سعادتكم التكرم بإجابة مفندة عن هذه التساؤلات. وما هي تلك الأسئلة التي سأتدرج في توجيهها إليكم؟ أولاً فأخبرني يا أخي، كيف دعا النبي صلى الله عليه وسلم إلى الإسلام في أول أيامه؟ نعم، هذا سؤال مهم جدا ويحتاج إلى تطويل وتفصيل، ولكن نوجز كلامي في كلمات مختصرة. فأيها الأخ، إنك تعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم مكث بمكة 13 عاما وهو يدعو إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة، فقد دخل في هذه الفترة من الدعوة خيار المسلمين من الأشراف وغيرهم، وكان الأغلبون في داخل الإسلام الفقراء، ولم يكن آنذاك عند رسول الله صلى الله عليه وسلم من الثراء ما يغني هؤلاء، وهذا أمر لا يختلف فيه اثنان ولا ينتطح فيه أنسان. وقد تحمل المسلمون خاصة الفقراء والعبيد ومن لا عصبية له منهم من صنوف العذاب والبلاء ألوانا، ولكنهم صمدوا صمود الجبال، وما زادهم ذلك إلا قوة وصلابة في إيمانهم، وما تزعزعت عقيدتهم، وصمدوا صمود الجبال مع فقرهم وقلتهم، حتى أن كان هاجر المسلمون إلى بلاد الحبشة، ثم هاجر المسلمون جميعا إلى المدينة المنورة، واستمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة عاما وبعض العام، وهو يدعو إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة والمجادلة بالتي هي أحسن. فقد دخل في هذه الفترة عدد كثير من أهل المدينة، وذلك عن طريق اقتناع واعتقاد، وعن طريق اطمئنان واعتماد دون السلاح والسيف. فكل ذلك من الأدلة الدالة على أن الإسلام لم يستخدم السيف والسلاح في نشر دعوته. لو كان الأمر كذلك لارتد المسلمون الأولون عن دائرة الإسلام سخطا عن دينهم، ولكن التاريخ شاهد بصمودهم صمود الجبال الراسيات أمام التحديات التي عانوها، وكانت تحديات متواصلة متتابعة. شكرا جزيلا يا أخي. السؤال الثاني هو: لماذا شرع الجهاد في الإسلام؟ نعم يا أخي، لم يشرع الجهاد في الإسلام لإرغام أحد على الدخول في الإسلام، بل إنما الجهاد شرع للدفاع عن الدعوة وعن كيان الإسلام، وعن تأمين وسائلها وتأمين المعتنقين للإسلام. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. فماذا يقول هؤلاء المغرزون في قوله تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم. لا ينهاكم عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. فلم يقف الإسلام عند حد أن من سالمنا سالمناه،
ولم يمنع من البر بهم والعدل معهم، ولم يأمر بالجور والغشم عليهم، بل كان معاملة القرآن مع الذين قاتلوا المسلمين وأخرجوهم من ديارهم معاملة الرفق. فقد قال الله سبحانه وتعالى: وقاتلوا الذين يقاتلونكم في الدين ولا تعتدوا. فهذا دليل ساطع على أن الجهاد والقتال لم يشرع إلا للدفاع عن الدعوة. شكرا جزيلا. السؤال الثالث هو: لماذا شرعت الجزية على ساكن دار الإسلام من غير المسلمين في الدولة الإسلامية؟ نعم يا أخي، ليست الجزية لإرغام المشركين على الدخول في الإسلام، بل إنما هي نظير حمايتهم، وإنما هي نظير تقديم شتى الخدمات لهم، وإنما هي نظير الدفاع عن دينهم. وليس أدل على ذلك مما رواه البلاسري في فتوح البلدان أنه جمع هرقل جموعا وبلغ المسلمين إقبالهم إليه، فرد المسلمون ما كانوا أخذوا من أهل الحمص من الجزية. جزاك الله خير. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا أخي؟ بخير والحمد لله. وكيف أنت يا أخي الكريم؟ أنا بخير أيضا. طيب ما شاء الله. ما شاء الله. في هذا اللقاء المبارك وبهذه المناسبة السارة وهذه المسادفة الميمونة، أريد أن نتبادل الآراء والأفكار ونتباحث فيما بيننا حول نظرية خلق الإنسان، داروين ونظرية خلق الإنسان. نعم. طيب. نعم. هل تعرف داروين؟ لا بل أخبرني. نعم يا أخي، داروين اسمه الكامل تشارلز روبرت داروين، هو عالم من علماء الطبيعة والتاريخ وعلوم الأحياء. ولد سنة 89 و800 ألف، وتوفي أيضا سنة 82 و800 وألف، واكتسب شهرة فائقة وشهرة وصيتا حسنا كمؤسس التطور الإنساني وتطور خلق الإنسان. فماذا ترى في كتابه وماذا ترى عن نظريته التي قدمها أمام الناس؟ يا أخي، إن داروين قدم في كتابه أصل الحيوان بالإنجليزية Origin of Species، إنه قدم نظريته للتطور، بالإنجليزية Evolution. إنه قدم نظريته، وهذه النظرية تعرف بأنها أنها التغير في الصفات المتوارثة بين أنواع الكائنات الحية، وهذا التغير يؤدي إلى إنتاج أنواع جديدة أو إلى تغيرات جديدة في نوع واحد. هذه هي نظريته في كتابه أصل الحيوان، أصل الأنواع. نعم. وإنه نشر هذه النظرية عام 59 و800 وألف للميلاد. إنه كتب هذه النظرية في هذا الكتاب. فماذا تجد في الآيات القرآنية عن خلق الإنسان يا أخي؟ نعم يا أخي، أولا علينا أن نعرف وعلينا أن نفهم أن خلق الإنسان ومراحله التي اجتازها الإنسان وعبرها الإنسان لا نفهم ولا نعرف إلا بالوحي الإلهي الذي أنزله الله سبحانه وتعالى على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، لأن خالقنا وربنا ورب العالمين هو الذي خلقنا. يخبرنا الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم عن خلق الإنسان ومراحله التي اجتازها الإنسان، كما يقول الله سبحانه وتعالى في سورة المؤمنين: نعم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. وكذلك يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الحج ردا على منكر البعث والنشور، كما يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء. فهذه الآيات
تدل دلالة واضحة على أن الإنسان هو مخلوق مكرم من الله سبحانه وتعالى، ويظهر في بعض الآيات مكانته المرموقة وكذلك ميزته الخاصة، كما يقول الله سبحانه وتعالى في موضع من مواضع القرآن الكريم: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. فهذه منزلته المرموقة، وهذه مكانته السامية التي نعرفها في القرآن الكريم، من القرآن الكريم. نعم. يقول الله تبارك وتعالى أيضا: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. نعم. فيتبين من هذه الآيات الكريمة أن الإنسان هو مخلوق مستقل، لا علاقة لنظرية داروين بالحقيقة، لا تمت هذه النظرية إلى الحقيقة، لأن هذه النظرية فقط ترى في الكتب أن هذه النظرية كلمة نظرية تستعمل في الكتب أيضا، أي لا تمت إلى الحقيقة بصلة. وإن داروين نفسه أيضا يقول أن هناك حلقات غائبة، حلقات مقطوعة بين هذه النظرية والشواهد التي تثبت هذه النظرية. نعم، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم يا أخي الكريم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا أخي؟ الحمد لله، أنا بخير وعافية، وكيف أنت؟ أنا أيضا بخير الحمد لله. والله كنت مشتاق جدا إلى رؤيتك وإلى اللقاء، والآن نحن التقينا، فأرى أن نحاور حول الموضوع قضية الحجاب. ماذا ترى؟ بلى يا أخي. إذن أولا أنا أسألك سؤالا. زعموا أن الحجاب كان من عادات العرب في الجاهلية ولا علاقة له بالدين، إنه من تقاليد العرب. يا أخي انظر، إنهم يقولون هكذا، لكن الحجاب الذي فرضه الإسلام لم يكن يعرفه العرب قبل الإسلام، ولم يكن ذلك الحجاب التقليدي وذلك اللباس التقليدي يستر الرقبة أو النحر، فأمر الله تحديدا صريحا بالحجاب الشرعي ليكون غطاء الرأس ومع سطر كامل للرقبة والنحر. ولقد ذم الله بالتبرج النساء الجاهلية. لكن هناك سؤال آخر: هل هذا الحجاب فطري أم لا؟ يا أخي، الله خلق الإنسان على الفطرة، ومن الفطرة الحياء، ومن حياء النساء الحجاب، فمعنى ذلك أن النساء اللاتي لا يلبسن الحجاب هن على غير الفطرة، وهن يخرقن قانون الفطرة، كما قال الله تبارك وتعالى: فطرة الله التي فطر الناس عليها. إذن أنا أسألك سؤالا آخر: أن حجاب المرأة يعطل نصف المجتمع، وأن الإسلام يأمرها أن تبقى في بيتها. انظر يا أخي، إنهم يقولون هذا زعمهم باطل. إن الأصل في المرأة أن تبقى في بيتها، أو بالله من الشيطان الرجيم: وقرن في بيوتكن. لكن هذا الأمر لا يعني إهانة المرأة، لأن ليس في الحجاب ما يمنعها من القيام بما يتعلق من الواجبات، ولا يحول بينها وبين اكتساب العلوم والمعارف، بل إنها تستطيع أن تقوم بكل شيء مع المحافظة على الحجاب. كما أنت تعرف وترى أن الفاطمة الفهرية كانت الأولى من أسست جامعة في العالم بفاس المغرب، لكن نحن كمسلمين نعرف هذا. لكن كيف ستنشرح صدور المخالفين في ارتداء الحجاب؟ لا بد لك أن تثبت عقليا. أخي، نحن نستطيع أن نقنع عقولهم، ولكن لا نستطيع أن نجبرهم. يقال إنه من قرارات شخصية يا أخي، لأن الحجاب وقاية وجنة عن شبان الماجنين وصيانة عن الفتن، كما أشار النبي صلى الله عليه وسلم: إن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء، وأيضا حماية للنسل والنسب ووسيلة للتعارف. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. وترى في الدول الغربية لا يعلم أحد منهم من أباه ومن ابنه، وهم منزعجون به في حياتهم، وقد تبعثر النظام الأسري والعائلي في الغرب. إذن ماذا ترى؟
أن الحجاب فرض أم اختيار؟ يا أخي، في الإسلام الحجاب واجب شرعا على كل مسلمة عاقلة بالغة، ودليل ذلك ما جاء في الكتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين أن يدنين عليهن من جلابيبهن. وفي موضع آخر قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. ويا أخي، أن المسلمين أجمع على فرضية الحجاب على المسلمات كافة من أصل النبي إلى زمننا هذا، لكن لقد عرفناها إنها فرض وواجب على كل مسلمة. فلماذا إذا تترك المسلمات الحجاب؟ ما السبب وما الحل؟ يا أخي، أعتقد أن النساء العفيفات الطاهرات المحسنات لن يتركن أبدا، بل أظن أنهن من البنات المتأثرات بالغرب وحضارته وفكرته الفجة، ولا يعلمن الإسلام بأسره ولا بأصوله ولا بفروعه. هذا هو السبب الحقيقي، والحل أننا نحتاج إلى دعوتهن إلى الإسلام وتعليماته النيرة المشرقة، وكما يقول الله تبارك وتعالى آمر رسوله أن يأمر النساء المؤمنات. إذن سنلتقي إن شاء الله. مع السلامة، إلى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ بحمد الله وشكري، أنا بخير. وكيف أنت؟ كل شيء على ما يرام. طيب أخي العزيز، أرى من المناسب الكشف عن الموضوع المحدد مرة أخرى الذي يجري حوله الحوار الآن. أيوة. فهو العلوم العصرية والعلوم الدينية، أليس هكذا؟ نعم. أخي الفاضل، خطر ببالي سؤال: ما هو الفرق بين العلوم الدينية والعلوم العصرية؟ أتعرف شيئا عن هذا الأمر؟ بلى والله. أخي العزيز، في العصر الراهن ينقسم العلم إلى قسمين: علم شرعي وعلم رسمي. أما العلم الشرعي فهو علم يتضمن القرآن والأحاديث النبوية وما إلى ذلك من التفسير والفقه وأصولهما والنحو والصرف. أخي العزيز، هذه العلوم التي توصل الإنسان إلى التقدم والازدهار وتجعله محبوبا عند الله. والعلوم الرسمي هو علم يشتمل على الحساب والطب والرياضيات والكيمياء. هذه العلوم لا يحصل عليها الإنسان إلا لتحقيق الأهداف والمصالح الدنيوية. أخي العزيز، هذا ما قد سألتني، فالآن أريد المزيد من الفوائد من هذه العلوم. حسناً. الفوائد العلوم الدينية شتى ولا تعد ولا تحصى، ولكن اطلعت على بعض منها أعتقد أن للعلوم الدينية مكانة مرموقة مهمة، وتلعب هذه العلوم الدينية دورا أساسيا في حياة الإنسان، وتستطيع الإنسان أن تكشف عن سر الحياة ويعرف ما هو الفرق بين الخير والشر وبين الحلال والحرام. وهذه الفوائد اطلعت عليها. وأما العلوم الدينية العصرية والحديثة فمعلوم أن للإنسان له حاجات ومتطلبات لا يستطيع الإنسان أن يعيش بدون هذه الاحتياجات الأساسية. فلذلك ظهرت هذه العلوم والفنون مثل الهندسة والجبر والفيزياء لسدود هذه الحاجات للإنسان.
ولقضاء هذه الحاجات والمتطلبات. فبالتقدم والتطور نشأت هذه العلوم، وما يزال تزداد هذه العلوم. هذا هو الجواب. أخي العزيز، لك سؤال تريد أن تطرح علي؟ نعم، لدي سؤال. كنت أتفكر لماذا لا تدرس هذه العلوم في المدارس الإسلامية والدينية، وما سبب ذلك؟ أتدري عن هذا الأمر؟ نعم أخي العزيز، لا بد من التمهيد والتوطئة قبل الإجابة المقنعة. هنا حديث قد أخرجه أبو داود في سننه ورواه أبو الدرداء رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، والأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخي العزيز، إن هذه المدارس الإسلامية يتخرج منها العلماء والطلاب الإسلاميون، والطالب الإسلامي لا يحصل على العلم إلا ابتغاء مرضات الله، والطالب الإسلامي لا يتلقى العلم إلا لإعلاء كلمة الله تبارك وتعالى، والطالب الإسلامي لا يغتر بزخارف الدنيا ومزاهرها، ولا ينخدع بمنازلها وصورتها الغراء. أخي العزيز، وذلك الطالب الرسمي لا يحصل على العلم إلا لجمع الأموال الطائلة والأسباب الهائلة. فهذا هو. جزاكم الله خيرا على الجواب. سنلاقيك بعد إن شاء الله. الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف أنت يا صديقي العزيز؟ الحمد لله، أنا بخير وعافية. وما تجري في هذه الأيام الجارية؟ يجري ما يجري، أنت تقول ما يجري فيه. ما تجري في هذه الأيام الجارية. لدي سؤال أريد أن أسألك. طيب، ما شاء الله. السؤال: ما معنى الدين أفيون الشعوب؟ نعم، هذا هو قول كارل ماركس رئيس الشيوعية. الدين أفيون الشعوب معناه الدين ضار للمجتمعات الإنسانية، وهو لا يصلح للفرد ولا المجتمع. وكلما اختار الإنسان الدين فإنه يتقهقر إلى الانحطاط والزوال، ولا يتقدم إلى الرقي والازدهار، فهو حاجز كبير في تقدم الفرد والمجتمع. فما رأيك؟ هل الإنسان يحتاج إلى الدين أم لا؟ وهل الدين يسر أم صعب؟ أخي الكريم، لا ريب فيه أن الإنسانية كلها تحتاج إلى الدين الإسلامي المتين، لأن الدين الإسلام هو عند الله فهو الإسلام، والأديان الأخرى باطلة عند الله، كما قال الله عز وجل في القرآن المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الدين عند الله الإسلام. وقال: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. والدين الإسلامي يوافق فطرة الإنسان وطبيعته، ولا يخالف طبيعته وذوقه، لأن الله شرع في الإسلام ما يوافق الإنسان، والدين الإسلامي أيسر وأسهل، ولا يريد الله بنا إلا التيسير، كما جاء في القرآن الكريم: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وقال أيضا: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. هذا الجواب يكفي لك. طيب، ما شاء الله. لكن في هذا القرن، أي في القرن 21، هل يحتاج الدين إلى تغيير ما؟ أخي الكريم، أقول بكل صراحة ووضاحة: لا يحتاج الدين إلى أي تغيير أو تبديل في القرن 21 أو إلى أي قرن من القرون، بل إلى قيام الساعة، لأن الإسلام كامل مكمل وأكمل. وقال الله عز وجل في القرآن المجيد: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال أيضا: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته. ما شاء الله. وأريد أن أسألك السؤال الثاني. تفضل.
هل يشمل الدين جميع شعب الحياة؟ نعم بالطبع ويشمل جميع شعب الحياة، سواء نظام اجتماعي أو سياسي أو علمي أو ثقافي، ولا على هذا فقط، فإنه يشمل القول والفعل والأمل والمشي والأكل والشرب وجميع الأعمال، حتى النوم والاستيقاظ. فقد جاء في كلامنا الحكيم في كلام الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فماذا في الأخير فماذا يطالبنا الدين الإسلامي؟ أخي الكريم، يطالب الدين الإسلامي منا أن نطيع أمر الله ونتبع سنة لله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في جميع أمورنا، ونستسلم أنفسنا لله عز وجل، ونعمل كل الأعمال لوجه الله، ونخضع رؤوسنا أمام الله، وندعو الناس إلى الأمر بالمعروف وننهاهم عن المنكر، ونبعد أنفسنا عن الشرك والكذب والغيبة والنميمة وعن سائر الفواحش والذنوب ظاهرة كانت أم باطنة، ولا نظلم على أحد ولا نغش أحدا، كما جاء في القرآن الكريم: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، وقال: تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، وقال: لا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وقال: إن الشرك لظلم عظيم، وقال: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من غش فليس منا. والله استفدت منك كثيرا، والله تشرفت منك الكثير. السلام عليكم ورحمة الله وأشكرك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ أنا بخير الحمد لله، وكيف أنت يا أخي؟ الحمد لله على كل حال. أدام الله بك الخير والعافية. فعلى كل أي موضع تتعلم فيه؟ جزاك الله لسؤالك هذا. يحلو لي أن أذكر لك أنه كلما يوجه إلي أحد هذا السؤال امتلأت نفسي فرحا وسرورا، وجعلت أشكر الله على أنه آتاني الفرصة السعيدة أنني أتعلم في مدرسة دينية تدرس فيها العلوم الدينية من الحديث والفقه والتفسير وهلم جرا. طيب، ما شاء الله. لكنني أعتقد أنك تعيش في زمن قديم. ألا تعرف أن هذا العصر عصر العلم والتكنولوجيا، عصر يشترط فيه حصول العلوم الحديثة والكونية لصعود الإنسان نحو التقدم والرقي المادي. تقول هكذا يا أخي؟ وقد بلغك من فضائل الدراسة الدينية أنها تتضمن فلاح سعادة الدنيا والآخرة، وبفضلها يتمكن الإنسان من أن يجمع الخيرات والحسنات والبركات. وهذه هي العلوم التي تذكر للإنسان ما هي غايته، لماذا أتى في هذا الكون. فعندما غفلت عن هذا العلوم لم تجد شيئا في كونك. يا للأسف الشديد، أنت تشعر بسعادتك العظيمة بحيث أنك تحصل العلم الديني فقط، والمركبة الهندية تنجح في الهبوط على سطح القمر الجنوبي بمناسبة شاندريان الثالث، فكأن العالم يحاول في رفع السماوات العلى، وأنت تستقر على وجه الأرض استقرارا جامدا. بئس ما تصنع يا أخي. لا يا أخي، لا أبالغ إذا قلت إن العالم مهما ارتقى ومهما ازدهر لم يبلغ مكانة حصول سعادة الدارين شيئا، حتى إذا يتحلى بالعلوم الدينية. فعندما المسلمون الأوائل اهتموا بهذه العلوم الدينية سادوا أهل زمنهم وقادوا أهل الدنيا كلهم. فكيف تغفل عن هذه العلوم التي أعطت المسلمين الدور يفتخر به غير المسلمين أيضا؟
هل نسيت يا أخي رجالا نابغين مستخدمين لهذه العلوم العصرية كالطبيعية والاجتماعية والرياضيات قادوا العالم كله؟ وهل نسيت يا أخي جابر بن حيان وابن الفارابي؟ وهل نسيت عبد الكلام وأمثالهم؟ وهل نسيت يا أخي هذه الآية الكريمة ما قالها الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. من قال لك إني نسيت؟ لم أنسى، بل أتذكر تذكرا صحيحا، لكن في الحقيقة عليك أن تتفهم. إذا تصفحت الصفحات لتاريخ بني أمية لوجدتهم منغمسين في الوسائل الحديثة حتى اختزنوا العلوم العصرية والثقافة، لكنه إذا لم يبقى الروح الديني فعاقبتهم واضحة أمامك. نعم يا أخي، وإنك إذا استعرضت الأحوال الراهنة وجدت وراء ضعف المسلمين الهنود قلة الأفراد الذين يشغلون المناصب الكبرى في البلاد ويطلعون على ما يقع في الواقع على مرور الأيام، فرزوا بعيش زيق تحت سلطة الحكومة. فيا أخي، هل لديك من الحلول شيئا؟ كيف نجمع بين العلوم الدينية والعلوم العصرية؟ نعم، لدي حل، وهو أن نفهم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يفرق بين علم وعلم، ولم يطلق على علم أنه علم ديني وأنه علم دنيوي، فكان النبي صلى الله عليه وسلم فرق بين العلوم تفريق النفع والضرر. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو: اللهم إني أسألك علما نافعا. فعلينا أن نحصل العلوم النافعة، سواء كانت العلوم من العلوم العصرية سواء كانت من العلوم الدينية. قد انتهى وقتنا، فإن شاء الله سنتكلم بعد ذلك. جزاكم الله. السلام عليكم. أيها الأخوة.